السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم بقناة أدوية صيدلية للشفاء. اليوم غنقدم لكم دواء إيراكسان 500 ملغ. هذا الدواء مفيد وصالح جدا للسعال الجاف، الإنسان اللي تيكحب كحبة ناشفة، أن هذا الدواء كيساعدو من التخلص منها، وغيبقى الإنسان يتنخم ديك التنخيمة اللي كتكون في الصدر، يعني كيطيب ديك التنخيمه اللي كتكون في الصدر، وصالح للناس اللي عندهم الكحبه ناشفه، يعني السعال الجاف. كما كيصلح هذا الدواء للجهاز التنفسي، المسالك البوليه، وكيصلح لعلاج الجمره الخبيثه اللي كتكون في الريه ديالنا، الناس ديال الحساسيه والربو. هذا الدواء كما سبق الذكر فعال وصالح للناس اللي عندهم السعال الجاف، يعني الكحبة اللي ما فيهاش تنخيمة، وصالح للجهاز التنفسي وعلاج الجمرة الخبيثة وكذلك المسالك البولية. الدواء الثمن ديالو 112 درهم، 2240 ريال بالصيدليات المغربية. كنتمنى ينال هذا الفيديو الإعجاب ديالكم، وتشاركوا معي بقناة أدوية صيدلية للشفاء بإذن الله من أجل الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.